this. We are going to the vehicle and retrieve my light meter. Okay. شفتيها؟ ايه شفته. هلا انت دور الطفل. دور مين؟ الطفل. صوتي صوت طفل ليش؟ يعني كاولي. شو هي حاول؟ حاولي. ليش شو حكى الطفل؟ ما حكى. لك ضمن ضرب. وينك وينك ماني شايفتك، معلش شوفك ما اي اكل الضربة ماني شايفتكم منيح. اي كيف كمل لي شو صوت الطفل؟ ايوه انا بدي ساوي صوت الطفل؟ نعم انت. ايه كبيرة انا بس ما بمشي حالي على صوت الطفل. طب صوت الرجل. شو بدي ساوي الطفل او الرجل؟ نعم. يعني سمعان صوتي رجالي مثلا لحتى اخترت لي اياه لهالصوت؟ يعني حضرتك شو بتعرفي تساوي؟ انا شو؟ انت شو؟ انا بنت صبية. انت بنت ايه؟ يعني صوت صبية، صوت بنت، صوت انسة، مو صوت رجال وصوت طفل. شو يعني مشكلة انت تساوي صوت بنت او رجال او طفل؟ شو مشكلة يعني؟ ما في مشكلة، بس انا بنت يعني تساوي دوبلاج لصوت بنت. طب انت مانك ممثل؟ اي انا ممثل بس ماني مقلد اصوات انا. كاولي كاولي شوي بس. شو هو اللي حاول شوي؟ شو بدي حاول؟ قلد لك صوت الرجال يعني؟ No، صوت الطفل ما بيزبط معي والله. طيب صوت الرجال كمان ما بيزبط معي. طيب ليش جاي حضرتك؟ لانه جاي مفكرة انا انه حضرتك يعني استاذ ومخرج وحتنقي لي شيء يناسب صوتي، يناسب انه انا صبية يعني. يا صديقتي انت ممثلة. ايه انا ممثلة صح. يعني لازم انت تعرفي صوت طفل، تعرف صوت كبير، صوت صغير، صوت. ايوه بعرف صوت كبير وصوت صغير بالنساء، بالصوت النسائي، مو بالصوت رجال وطبلة وبطة. طيب هاي اعتبريها طفلة صغيرة. طفلة صغيرة، ما حكيت شيء الطفلة الصغيرة لحتى اقلدها. سركت، ضربت، اعملي هيك ضربة. اعمل الضربة انا بصوتي؟ عن جد عم تحكي ولا عم تمزح معي انت؟ عن شو مزح؟ يعني عم تمزح معي ولا شو؟ كيف عم تحكي يعني؟ جد؟ جد جد. قلد لك صوت الضربة. لو سمحتي اعطيني صوت الرجل. رجعت لقصة صوت الرجل استاذ يعني. طب شو هذا؟ اعطيني هاد، سمعني لجرب لك. يعني ما بيعرف شيء انت؟ سمعني لجرب لك بركي بيزبط معي صوت الرجل. الرجل. I am Mr. Charlie. Shall we begin? Mr. Francis, we will go to the vehicle and retrieve my light. يلا. Peter. Yes. عم بيقول له هون يخزي العين عن هالولد شو حلو. Okay yes. يعني حاولي هيك. Cowell. I am Mr. يلا. Charlie. يخزي العين هالولد شو حلو. يا رجل يعني شلون زبطت معك انا انه قلت صوت الرجال؟ يعني كيف ركزت معك؟ انت مو استاذ ومخرج يعني حسيت انه صوتي او حالك انه انا بيزبط معي الرجال، ما عم يزبط معي. ما عم، هي حاولت لك ما زبط. شو بيزبط معك؟ شو بيزبط معي؟ ساوي لك فيلم مشان انت بس انت يعني يزبط معك؟ لا مو تسوي لي فيلم مشان بس انا يزبط معي، جيب شخصية مناسبة وشوف مين مناسب عليها وركب الصوت. يعني انت مانك شايفة حالك مناسبة بهذا الفيلم؟ انا مناسبة ساوي صوت رجال؟ ايه. انت هيك شايف؟ ايه ليش ما بصير يعني؟ ليش ما بيصير يعني؟ لانه انا بنت وهو رجال، هو صوته تخين. انت بتشتغل بالصوت وبتعرف انه انه تخين ورفيع ورجال ومرة وولد. ما في مشكل، انت بنت ما في مشكل، ساوي صوت انت بنت. شو ساوي صوت انا بنت؟ يعني ساوي صوت البنت. ايه بس على صوت هذا رجال. ايه وانت حتحط صوتي انا البنت على هذا الرجال. ايه شو المشكلة انت؟ طيب أنا بعتذر منك أستاذ، وفرصة كتير سعيدة، كتير كتير فرصة سعيدة يعني، بس أنا بعتذر ما حتزبط معي إنه أنا بنت وتحط لي الصوت على الرجال. شو مشكلة يعني؟ نعم؟ شو مشكلة يعني؟ شو المشكلة؟ بعتذر منك، يلا بخاطركم. مع السلامة. وين رايح؟ قافلين الباب كأنه؟ شو؟ قافل الباب أستاذ؟ أنا؟ لو سمحت معلي تخليهم يفتحوا لي الباب مشان أنا أطلع. عم تحكي معي؟ يا جماعة يلي برا. يلي سمعاني أنا ماني شايفتكم، معلي تفتحوا لي الباب لأنه أنا بدي أمشي. أساتذة يلي جوا إذا سمعانيني ممكن تفتحوا لي الباب لأنه أنا بدي أمشي. وين رايحة؟ وين رايحة؟ على بيتي، لأنه ما عجبني الشغل، بدي أروح على بيتي، أرجع على بيتي محل ما أجيت. مين اتصل بهاي الممثلة؟ هي ما بتعرف شيء. يا حبيبي ايه عرفت انا انه انا ما بعرف شيء وما بعرف اقلد لك لا صوت رجال ولا صوت جرة غاز، بس خليهم يفتحوا لي الباب من بعد اذنك مشان نروح على بيتي. انا ما معي مفتاح. وين المفتاح؟ مفتاح عند مين المفتاح؟ ما بعرف. لو سمحت استاذ من بعد اذنك ممكن تخليهم يفتحوا لي الباب مشان انا بدي امشي؟ لا. روح على بيتي؟ لا لا. شو ساوي نام هون يعني؟ ضلني هون؟ ما عجبني الشغل معك انا. انا ماني شايفتكم، خليهم يفتحوا لي الباب. ما عليه تفتحوا لي الباب. لك افتحوا لي الباب يا جماعة، شو جايبيننا تحبسونا؟ وين راح؟ شبك ما بطيتي؟ شو شبني لا شو الله يا سبية؟ الباب؟ نعلمك كيفنا نحن. شو كيف؟ وانت متفقة معهم حبيبتي تحطي قفلتي الباب على اساس برا لازم توتري خليكي relax. ليه علينا؟ بنقول لهم ما عجبنا الشغل بيجي بيقفل لي الباب، لا بقول له افتح لي، قال خليكي ما معي مفتاح، المفتاح عند الدجاجة. okay يلا يا ستي، والله يدل صوت برا. ما بعرف قلت شيء، اخي انا ما بعرف قلت شيء وما حبيت الشغل وبدي اروح على بيتي وانتم قافلين الباب، يلا السلام عليكم. تشويشات تشويشات.